انا رجعت بالماكينه ديالي المرمى ديالي والخيوط ديالي. الفيديو ديال اليوم، قبل ما نقول اي حاجه بغيت نشكركم فيه ونقول لكم شكرا بزاف بزاف على التشجيعات ديالكم. شفتكم درتيو المشاهدات، التعليقات، داكشي كله فرحني بزاف. شكرا لانكم بغيتيو تشجعوني. اليوم بغيت نشريت هذا الموتيف هذا وبغيت نجربه. دونك غادي نجربوه لهنوشه، غادي نديروا لها واحد المفاجاه. هذا عباره عن اون بوش، يعني جيب يمكن له يتلصق في اي بلاصه. ايوا قال لك دابا خصنا 32 دقيقه باش نصوبوه. ايوا نشوفوا، خليكم معايا ومن بعد غادي نشوفوا ردة الفعل ديالها، واش عجبها الحال ولا ما عجبهاش. شتيو هنايا دارت ليا فين غنلصق الجنيوحات الثوب ديال الجنيوحات. نتوما كيف كيبان لكم هاد الطرف الثوب جبتو لصقتو، الماكينه دورات عليه. دابا خصني نقطعو. انا قطعت الثوب، انا قطعت الثوب ديال الجناح، وهي دابا عطاتني المكان فين خصني نحط الثوب نتاع الجسم ديال سميتها لابي. يلا خليكم معايا. فوالا حطيت الثوب، دابا غتولي تدور عليه. فوالا هو مدور. دابا خصني نقطع الثوب الصفر. ها هو دابا قطعناه، وهي غادي تعطينا البوزيسيون ديال لو ترويزيام تيسو. فوالا هو الترويزيام تيسو هنا اختاريته. في نظركم مين كنجيب هاد الثوابات؟ داير حوايج انا مسكينه. ملي كنت صغيره كنت اللي صغاروا عليها دابا في هذا الوقت كنقطعهم، ما فيهم الوان زوينين كيصلحوهم مع هذوك. يلا خليكم معايا. دابا هي دات لي لو تور، خصني دابا نقطعو. يلا قولوا لي دابا شنو رايكم، ولات كتبان. دابا غادي نفيكسيو، غادي تدور على كل حاجه، غادي نولي عاد الدور عليها بالخيط، غادي نفيكسا كل حاجه مزيان. فوالا دابا كنصاوبوا العوينات والفويم ديال النحيله ديالنا. Qu'est-ce que t'en penses? Moi je l'ai caché, je l'ai pas encore fini. Toi tu es venu, tu l'as cherché. Qu'est-ce que t'as fait? Très joli. Très joli. Tu penses que... Qu'est-ce que c'est que ça? C'est une abeille. Ouais. Mais on va la mettre où? On va la mettre dans la poche. On va la coller dans une... On va Ce sera une poche. Oui, ce sera une... On verra ce que ça va donner en résultat. Ça sera une poche pour mettre tes jouets. On verra. كما شفتوا انا جات قبل ما نكمل المفاجاه. المهم خليني نهضر انا بركه من بسالات. هضري معايا نيشان. يلا tu peux appuyer. نكملوه انا وياها دابا، غادي تسمعوا الصراع. دابا كنصاوبوا الوريضات. دابا هي التتمه. انتما كتشوفوا التفاصيل اللي كتصوب، داكشي زوين. فاخكو التفاصيل ديالي انايا خايبين. داك التيسيو اللي درتو من التحت
عين ننتظروها بعدا تسالي. الا انتبهتوا الثوب اللي درتو في الخضر راه كيتكمش. ان فيت كان خاصني ندير شي ثوب قاصح، انايا درت ثوب رطب ديال ما عجبني اللون وما فكرتش في لا كاليتي. المهم هذه اول مره كندير هذا الجيب، واخا فيه الاخطاء ضروري اخطاء البدايه، مي هو زوين اون جينيرال. يلا دابا نديرو القليب. هانتوما شوفوا معايا هذا الاتقان، هذا اتقان ديال الماكينه. اما الثوب ديالي مسكين رحال هذاك الخضر. المهم انا نكملها حتى للتالي حيت بديتها، ولكن المره الجايه ان شاء الله هاد الثوب هذا بحال هكا ندير شي ثوب غليظ ديال بحال دابا الجين ولا شي ثوب ان توكا شي ثوب اللي يكون قابط راسو، ماشي هذا مسكين غادي مع الماكينه. انا رجعت دابا غادي نكمل داكشي اللي بديتو البارح. فيت البارح ما قدرتش نكمل مع جات هنا، وكان عندي بزاف الحوايج نديرهم. ايوا دابا غادي نكمل الكونتور ديال لابي وديال الجيب ديالنا، ونشوفوا ردة الفعل دهانه. واخا راه شفتها ديجا البارح ولكن مازال ما شفتهاش كامله. يلا خليكم معايا. فوالا ها هي كملت النحيله ديالنا. هاي نحيد لها داك الكاريط ونوريها لكم. فوالا ها هي دابا النتيجه النهائيه تصوبات، شفتوا. ايوا دابا غادي نوريكم كيفاش انا فكرت يمكن لي نحطها في واحد البول. غنوريكم. قلت بحال دابا هاد البول دهانه اللي بيض نقدر نحطها، نجيو نلصقوها فيه تخيط ولا تلصق، مي عادي تعطيه واحد الشكل واحد اخر. نقدر نديرها في الساكادو ديالها في بزاف ديال الاماكن. ان توكا جو تروف كو سي سامبا داك الريزولتا ديالها زوين. ابري ما نقول لكمش كاين انتقادات اللي كنديرهم انا لراسي، يعني مازال بيان سور خصني نتحسن في بزاف الحوايج. وهاد الخويطات هادو الصغيورين اللي في جنيبات هادو البيض ما تديوش عليهم، هذاك راه غير هذاك الثوب اللي كان من التحت مي عادي تحيد مع الماء. فوالا يلا دابا نشوفوا هنا شنو عادي تقول من نجي من المدرسه. Tu aimes bien la poche? Mais il va avoir une poche. En fait, on peut la coller et il aura une petite poche comme بزاف على المتابعه. كنقول لكم الفيديو الجاي ان شاء الله تهلاو في راسكم. المره الجايه ان شاء الله غادي ندير حوايج اخرين ما عاديش يكون غير الماكينه. نقدروا نهضروا على بزاف الحوايج اللي ربما يانتريسيوكم. مون توكا الهدف هو اننا نستافدوا جميع. ايوا بي هابي. كونوا سعداء.